أنا هون من متابعيني الجميلين الحقيقة الأستاذة نورة صوفان. صوفان، أيوة. ما هيك؟ قولي لي شو انطباعاتك اليوم؟ انطباعاتي كثير حلوة ومتفائلين جدا بخير إن شاء الله يا رب بهاللقاء هنا. وشلون كان اللقاء تبع امبارح؟ اللقاء تبع امبارح كان كثير حلو ومبشر بالخير، والجالية العربية متفائلة جدا جدا بالرئيس الشرع. ودعائنا اليوم وكل يوم انه ينشالوا العقوبات ونقدر نرتاح. جميل، حضرتك من وين؟ أنا من منطقة يبرود. من القلمون اللي بأمريكا 27 سنة. بس ما زلت أتكلم اللغة اليبرودية. جميل جميل. امبارح عم بسمع سؤالك عم بقول يلا هي اللهجة شو هي؟ عم حاول أعرف بس شو هي اللهجة. فيعطيك العافية وشكرا لحضورك، وكثير مبسوط بمتابعتك كمان. أهلا وسهلا فيك. أهلين، تحياتي. أهلين أهلين. وهي لوحة جميلة يعني تعبر عن تلاحم الشعب السوري من كافة الأطياف. يعني هلا انتهت فعاليات الوقفة الترحيبية وفعاليات زيارة الرئيس بالنسبة لمعظم الناس، لكن بالنسبة للرئيس والدبلوماسيين السوريين الشغل مستمر وما راح يتوقف ابدا. يعني تخيلوا امبارح بعد الاجتماعات مع الجالية السورية ضل لبعد منتصف الليل عمل اجتماع ثاني مع النائب براين ماست. So the idea is actually انه يعني نحن الحكومة مثل تحسها كانه ما كان عم تشتغل، ما عم بتوقف ابدا لمصلحة السوريين كلهم. فالحمد لله الحمد لله. تعال هون تعال، قل لي شلون انطباعك؟ اول شيء عرفني على حالك، مين حضرتك؟ اها دقيقة شوي. إيه. يا احكي سيد خالد. اها الفنان خالد. احلى فنان بالسعودية وهون. اهلين وسهلين، شلون من جيتوا اليوم الصبح؟ امبارح. ما شاء الله، وشلون انطباعاتكم على الوقفة؟ شيء بجنن. والشعب هذا الشعب السوري احلى شعب بالعالم. ايوه. وبيقلب اي مكان لفرح لسعادة. حبيب قلبي حبيبي تسلموا وشكرا، ما شاء الله عندك بسمه لطيفة هيك بتخلينا كلياتنا مبسوطين ومسرورين. انا خالد مولوي. اهلين اخي خالد، ليك السلامة يا شباب، وان شاء الله. وانا مين؟ زكي الحمصي، اخونا والفنان زكي الحمصي. اهلين وسهلين الشباب. يسعدك حبيبي. اول شغله انا اول مرة بشوف طبعا ابو محمد سبحان الله حلو على على هالقبور وعلى هال يعني زلمة رواق معلم، يعني برتاح له من قلبه. اول مرة وقفت مع عالم، نتمنى كلمة واحدة معلم، ترجع بلدنا وترجع لنا سفارتنا لهون، ترجعنا قيمة بين العالم. هالوقفه هي قيمتنا قدام. حبيبي حبيبي يعطيك العافية، شكرا جزيلا.